تخلي عقلك عامر يا اختي ما يقربحش. هيفا انتيا، انتي الواو انتيا ياك. بوسي الواوا، خلي الواوا، شد الواوا يطلع. لما شلت البابا بوستو صار البابا بح. ليك الواوا ليك. البنات راني مش على اذا كمل ال l'auto غادي نروح عند يوريد. والله اذا كمل لي ال l'auto غادي نسكيفي عند يوريد. البنات يوريد راه عيطت لي قالت لي رواحي، قلت لها قرع يخدم لي l'auto. ولا لا راه برا حل l'auto مسكينتهم. كيغيرني ياك بصح الله غالب ذيب ما يتعاشرش اختي. ولا لا راه حل l'auto مسكين برا في هذا البرد. البارح ما بغاتش كاع تشعل. شوفي ربي كي يجيب لك المشاكل يجيبهم لك ضربه واحدة، والله العلي العظيم ربي كي يجيب لك المشاكل يجيبهم لك ضربه واحدة. شوفوا go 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 سيتا دار go. عطيني تشوفي شوف هذاك الشيء قال لي قلت له راني في السبا. ماما كان دوها انت تليفون تلمي هذا، قلت له راني في السبا راني ندير في المساج. يا بصح لا ما نشوفش دروك خاطرش عليها المساج يقعد 45 دقيقة. كم تشوفكم المساج يقعد 45 دقيقة ياك؟ بصح كاين اللي يديروا المساج راهم قاعدين يشوفوا في التليفونات. ما نردش عليه دروك. البنات غادي نحط لكم ال vlog. عندي شحال عندي ايه، عندي تقريبا 3 سيمانات ما حطيتش vlog. لا okay تا تاك. عندي 3 سيمانات ما حطيتش vlog. Vänta. تتذكروا لي كيفاش تتعامل مع واحد يقول لك من الدقيقة الاولى بعثي لي نشوفك. كيفاش تعرفتي عليه اولا؟ وحاجه ثانية يعني نكونوا بكل عقلانية، بكل عقلانية، بكل منطق. انا كي نهضر مع واحد مانيش.